الشيخ عبد الرحمن. أيها الإخوة والأخوات، أنا أخوكم عبد الرحمن أحييكم من جديد. نحن في مدينة لواء الشمس وفي منبر سيدنا محمد هنا في وكالة سيدنا محمد للأنباء. لواء الشمس مدينة خيالية لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ونذكركم بأن هذه المدينة ظهرت فنيا فوق علياء في أقصى بدر. نحن سافرنا إلى هنا مرة أخرى بعد هجرة المصطفى عليه الصلاة والسلام إلى المدينة المنورة، وأقيم هنا في مدينة لواء الشمس حاليا تجمع صحافي حضره جميع الصحفيين المحليين والدوليين، وأشرفت هذا التجمع الأمة الإسلامية التي صارت كأسرة واحدة، ودعوا إليه جميع الصحفيين المحليين والدوليين. دعوا إليه لمراقبة الحرب التي يتوقع أن تندلع قريبا إن شاء الله في وادي بدر بين جيش المسلمين وجيش الكفار. ونحمد الله عز وجل الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي ببركته نتمتع بهذه النعمة العظمى، نعمة اللقاء الأقوي الودي العويس المنال، لا سيما في هذا الوقت بالذات لما ينطوي على الناس من مشاكل كافية وانشغالات عائقة عن التوجه إلى حضور أي تجمع كهذا. وإن هذه الحرب التي سوف تندلع قريبا إن شاء الله إنما هي إذن من الله تبارك وتعالى. وقال عز وجل: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. وقال تعالى: وإذ يعدكم الله إحدى طائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. وقال تعالى: إذ يوحي ربك للملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم ساقوا الله ورسوله ومن يساقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. ويسرنا نحن أهل مدينة لواء الشمس في هذا اللقاء أن نرحب بكم جميعا إخوة وأخوات كلا على هدى باسمه الخاص، المتوافدين منكم والمتواجدين هنا أصلا. ونرحب بالذين تربطهم بهذه المدينة صلة وثيقة وعلاقة ودية وحسن الجوار. ونرحب بهذا التواجد المشرف الذي لم يسبق له مثيل في تاريخ الحياة الإنسانية في أي دور من الأدوار المنظمة بين الأسر أو بالأحرى بين الأمم. ونرحب بهذه الوحدة التي تستهدف تنفيذ أوامر الله عز وجل الذي أمرنا بالقتال ضد الكفار، وأوصانا الله تبارك وتعالى أكثر من مرة في تنزيله الحكيم بالقتال في سبيل الله بالأموال والأنفس لإعلاء كلمات الله، ألا إن كلمة الله هي العليا. اللواء يرفرف بالشدة ويعلن القطر ويسير أشعة حمراء في إدارة الوكالة، وسوف يليه دق الجرس في الآفاق كلها قريبا إن شاء الله كالعادة. وهناك تلميحات تشير إلى أن الحرب ستصب وسيكا بين جيش المسلمين وجيش الكفار في وادي بدر. وهناك أدلة من وكالة سيدنا محمد للأنباء تبين بأن جيش المسلمين يسبق إلى خطة حربية تمكنه من الانتصار على العدو، ولأن هؤلاء الجنود
قالوا لقائدهم ونبيهم إنا لا نقول لك كما قال قوم موسى لنبيهم إذ قالوا له فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون لكننا نقول لك امضي يا رسول الله ونحن معك نقاتل عن يمينك وعن شمالك وبين يديك ومن خلفك هكذا قال هؤلاء الجنود لأن هؤلاء الجنود يعني المسلمين قد عرفوا واعترفوا ما لرسولهم ونبيهم محمد صلى الله عليه وسلم عرفوا حقا ما له من فضل ومنزلة وما يستحقه من تعظيم وتوقير وتكريم فإن الله عز وجل هو الذي شرفه وأكرمه وأعلى منزلته فهو السيد بني بشر صلى الله عليه وسلم هو أفضل أولي العزم من الرسل وإمام الأنبياء عليهم الصلاة والسلام إذا اجتمعوا وهو صاحب المقام المحمود الذي يغبطه به الأولون والآخرون والصاحب اللواء الحمد والصاحب الحوض المورود الكوثري وشفيع الخلائق يوم القيامة والصاحب الوسيلة والفضيلة وهو الذي قال تعالى في حقه وإنك لعلى خلق عظيم وقال تعالى في حقه قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال تعالى في حقه قل أطيعوا الله ورسوله فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين وقال تعالى في حقه وإن تطيعوه تهتدوا الجرس يعلن مجابهة مروعة للغاية ومنظرا رهيبا في وادي بدر بين جيش المسلمين وجيش الكفار اتصلنا بمراسل وكالة سيدنا محمد للأنباء هو الشيخ مختار ابن موسى تاج العلماء المجتهدين في وادي بدر وصلت إلينا أنباء من وكالة سيدنا محمد للأنباء تعلن بأن الحرب التي كانت تجري في وادي بدر قد ودعت أوزارها بانهزام جيش الكفار بأيدي جيش المسلمين وبدأ الكفار ينقلون القتلى والجرحى وأسر كثيرون منهم وانقلبوا قائبين بإذن الله تعالى الحمد لله الحمد لله وبعد مدة غير طويلة انتقل جيش المسلمين لمجابهة جيش الأحزاب اتصلنا بمراسلة وكالة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم للأنباء في ميدان جبال قندق روحان ابن بشرى سراج المخلصين